المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. دشن صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير في ساحة الإمارة اليوم مشروع الأمير منصور بن مقرن بن عبد العزيز رحمه الله للمصليات المتنقلة الذي يشرف على تنفيذه في المنطقة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد بأبها. واطلع الأمير فيصل بن خالد على نموذج مجهز عن المشروع الذي يقدم العديد من الخدمات للمصلين من مكبرات الصوت ودورات المياه والسجاد والإضاءة والمصاحف. وثمن سموه هذه المبادرة الهادفة إلى التوعية والتثقيف والمحافظة على النهج القويم، معربا عن شكره للقائمين على هذا المشروع الخيري الذي يعود بالنفع على الفرد والمجتمع.